أسماء، اليوم بغينا نتكلموا على نقصان الوزن. يعني كتجي طلبات كثيرة في البرنامج على كيفاش نقصوا من الوزن ديالنا، ولكن بغينا انقاص الوزن وريجيم ولكن بطريقة صحية وبطريقة صحيحة، يعني ما تأثرش على الصحة ديالنا. لأنه للأسف كثير من الفتيات والسيدات اللي كينقصوا بالوزن ديالهم ولكن بطريقة عشوائية بواحد الريجيم اللي هو قاسي، ولكن الوزن كيتنقص من الجهة ديال لي موسكل ديال العضلات، ولا كيتنقصهم يعني فيتامينات، ولا كيتصابوا بفقر الدم وغيره من الأمراض، فكنوليو نعالجوا مشكل بمشاكل صحية أخرى. نعم بالفعل. الان دابا الهاجس اللي كاين هو نقصان الوزن، لان الوزن زاد بزاف، النسبه ديال السمنه وزياده الوزن ولات هذا في ارتفاع. والخطير في الامر انها ما بقاتش يعني ما بقاوش غير الناس الكبار هما اللي معرضين بالسمنه، بل ولاو حتى الاطفال. يعني وليت كتلقى طفل صغير ديال 11 و 12 سنه واحيانا رضع. ما نساش انا واحد المره جات عندي واحد السيده صيفط لي الطبيب ديال لو بنومولوج ديال الجهاز التنفسي، قال لي هاد البنت هذه راه زايده في الوزن. مني جابتها ليا تخيلي ان الام ما واعياش، يعني الزياده ديال واحد 7 كيلو ولا 8 كيلو عند رضيع العمر ديالو 2 عام ونص، هي بالنسبه لها راه واحد العلامه ديال لانه راه في صحه جيده. صحه جيده. كتقول لي يعني بذلت مجهود باش نقنعها ان راه البنت فعلا زايده في الوزن مقارنه مع السن. نعم. ولقيت ان للاسف غالبا الاباء والامهات هما اللي تيكونوا السبب في هذه الزياده في الوزن، لانهم كيديروا عادات غذائيه، يعني كيبغيو يتهلاو في ولادهم اكثر من اللازم، ما تيبغوش يحرموهم، تيديوهم الاماكن اللي فيها لي فاست فود اللي فيها الوجبات السريعه، كيخليهم ياخذوا بكل اريحيه المشروبات الغازيه، المطارد، المقليات. الطفل في واحد السن اللي هو صغير كيحتاج المواد غذائيه ومغذيه للجسم ديالو، كيحتاج الفواكه خضار، وحنا كنستبدلوها كنعطيو اشياء اللي هي كتضر بالصحه. وهكا كنديروا مشاريع ديال المرضى، ما كنديروش مشروع ديال الطفل اللي هو سليم واللي غادي يعني يركز على التنميه ديال الذات ديالو ديال المجتمع ديالو، بل كان نعطيو طفل اللي هو مريض بمختلف الامراض وعرضه للامراض يعني استقلابيه بحال السكري والى ما ذلك. وهذا الشيء اللي كنشوفوه عند الان الشباب، كتلقى شاب صغير ولا شابه صغيره كيعاني من هذه الزياده ديال الوزن، والسبب هو التغير ديال النمط ديال الحياه ديالنا. القليل اللي كياكل في الدار كياكل يعني اكل المغربي، يعني نعم. دائما وجبات سريعه. نعم. لان كيف ما قلتي الاكل المغربي، تكاسي الاكل المغربي راه الماكله المغربيه في الاساس راها ماكله اللي هي جيده، يعني ما نخافوش من هذوك الطويجنات ديالنا. كنديروا سلاده، كنديروا زعلو، كنديروا كسوكه، كنغيروا يعني عندنا تنوع وكندخلوا الخضره اللي هي عنصر اساسي في التغذيه ديالنا. وعندنا ايضا الخبز الكامل، عندنا زيت الزيتون، يعني عندنا كلشي داكشي اللي كنحتاجوه. حنا خلينا هذا الشيء هذا ولينا غاديين فين؟ النمط الغذائي الامريكي الاوكسيدونتال اللي هما الان كيحاولوا يتخلصوا منه، وحنا دابا كنتبناو فيه. ولينا في المشروبات الغازيه، ولينا في الوجبات السريعه، ولينا في السكر. نعم. في يعني في لي صوص اللي ولاو دابا كثارين، واللي ضروري كتمشي شي ريستو تيحط لك لي مختلف انواع يعني لي صوص. والكيدي صوص اللي تنتكلم على صوص راه كنهضروا على يعني كميه ديال الدهون وديال السعرات الحراريه اللي هي كثيره. اذا باش غنقصوا في الوزن كاين حل اللي هو ان الانسان يعرف شنو هي بعدا، يعني غير يعرف شنو هي الماكله اللي كتزيد في الوزن وشنو هي الماكله اللي هي صحيه، شنو هي اللي خايب شنو هو اللي مزيان. عنده واحد الثقافه غذائيه، تولي عنده ثقافه غذائيه. وهذا الشيء اللي كنحاولوا نديروا من خلال هذه البرامج، كنحاولوا نفهموا ان مثلا الا كلا افطر الصباح ببتي بان ولا كرواسا مع كاس ديال الحليب ولا قهوه، راه ماشي فطور اللي هو خفيف، راه فطور اللي هو غني بالدهون. وكيبان يعني خفيف كرواسه صغيره ولكن راه ولكن المخزون الطاقي ديالها يعني لا القيمه، يعني لا كاليتاتيفمون كقيمه جوده لا كميه ولا نوعيه. كان ككميه راه سعرات حراريه كثيره، ولا نوعيه الكرواسون كاملين كيتصايبوا بالفارين اللي هي الطحين اللي هو مكرر وتيدار ليه لا مارغارين او لا الزبده. يعني النوعيه يعني فطور ماشي صحي تماما، ونهار على نهار الانسان كيزيد في الوزن. في حين انه الى تناول الانسان فهم انه خاصو يبدل هذاك الفطور بواحد 4 ديال الخبز كامل مع زيت زيتون مع زويتنات يمكن مع بيضه مع كاس شاي بدون سكر، غيكون عنده فطور اللي هو صحي 100%. ماشي بحال الا خدينا
كرواسه، كاس ديال القهوه ايتو، يعني بانطلاقا من هذه البدائل يقلب على البديل ديال ديك التغذيه اللي هي غير صحيه اللي كياخذها، وما نبقاوش تابعين غير الشهوه ديالنا شنو بغينا ناكلو حنايا شنو هو اللي زوين، نقلبوا على الحاجه اللي غتفيد الصحه ديالنا، الحاجه اللي غادي تنفعنا، الحاجه اللي هي صحيه واخا ما يكونش المذاق ديالها بنين، واخا ما يكونش حنا متعودين اننا ناكلوها ولا كتعجبنا ولا ما داخلاش في النظام الغذائي ولا العادات الغذائيه ديالنا، نحاولوا ندخلوها. ناس اللي عائلات اللي ما تديرش القطنيات يعني في الاسبوع، يعني خلال القائمه الاغذيه ديالها في الاسبوع راه عندها نقص. الناس عاوتاني اللي ما كتاخذش مثلا السلطات بواحد 4 ولا 5 مرات على الاقل في الاسبوع راه عندها نقص. الناس عاوتاني اللي ما كتاخذش الفواكه وحده ولا جوج في النهار حتى هي عندها نقص. فلاحظي ان هذا الشيء كله مكمل لبعضه، ناخذ من هنا وناخذ من هنا وناخذ من هنا، ولكن نختار كل ما هو صحي. والحمد لله الشيء حنا دابا هادشي موجود. الخضره هي اكثر حاجه موجوده عندنا الحمد لله، حنا ما عندناش هذيك الصعوبه اللي عند الناس في امريكا الشماليه ولا عند الناس في اوروبا اللي ما كيلقاوش الخضار كيلقاوها بثمن مرتفع كيمشيو للفاست فود. حنا ما عندناش هذا المشكل. دابا في الدول الامريكيه ملي شكون اللي كيمشي لهاد لي فاست فود؟ الناس اللي ما عندهاش امكانيه ماديه، لانه ارخص ما كاين، لان الخضره عندهم غاليه مقارنه الحمد لله معنا. نعم، الناس اللي هما على مستوى ثقافي وفكري ومادي فين كيمشيو وياخذوا الخضار. الان في امريكا كل شيء الان وعى بالاهميه ديال التغذيه السليمه، لانهم شافوا شنو وقع، شافوا السمنه. هما ما كيهضروش السمنه عنده 100 كيلو 100 كيهضروا على 200 300 كيلو، يعني اللي عنده 100 كيلو راه مزيان بوغ. وحنا راه ماشي بعادين على هاد. الا بقينا بهاد الوتيره ديال هاد الافتتاحات ديال المطاعم اللي السريعه بكثره والاكل خارج المنزل يوميا وهاد قله الحركه، راه حنا في واحد 20 سنه غادي نوليو اكثر منهم ماشي غير بحالهم. دابا تكلمتي لنا اسماء على بالنسبه للفطور الصحي، يعني باش ربما اليوم نبغيو نعطيو تقريبا يعني ماشي ريجيم اللي غادي يمشي مع كل الناس، ولكن واحد المثال ديال نظام صحي اللي ممكن نمشيو عليه بكل سهوله. بحال دابا مثلا في الفطور قلتي لنا مثلا ممكن نمشيو مثلا في الحليب ولا في اتاي ولا في عصير على حسب كل واحد والرغبه ديالو باش كيبغي يفطر. غير هو مثلا بالنسبه لاضافه السكر بالنسبه نعم، بحال دابا الصباح الا خدينا كاس شاي نحاولوا السكر. الناس اللي كيشربوا اتاي بزاف في النهار كيشرب 2 3 الكيسان 4 الكيسان كاينين بسهوله، حنا المغاربه كنشربوا. حيدوا السكر منه، هو راه صعيب. يعني انا شخصيا في الاول جربت اني نحيد السكر، في ذاك الاول جاني صعيب، ولكن مع الاصرار والتعود والولف وليتي كتشربوا بكل اريحيه يعني بدون اي مشكل. مساله ديال الولف كيولي هذاك الاتاي اللي هو حلو كيولي نعم كيولي دابا اتاي الشيء الا جربناه غير اتاي مسوس كيخلي واحد لاغيغو في الفم احسن من الا خديتي اتاي حلو. وزيد على ذلك ملي كتشرب اتاي مسوس راك كتستافد من الفليور اللي موجود بصفه طبيعيه في الاسنان واللي كيحمي من التسوس. فلاحظي السكر شحال كيضيع علينا من حاجه اللي هي مزيانه للصحه. كذلك بالنسبه الا فطرت مثلا واحد يومين ولا 3 ايام باتاي، نهار اخر ندير عصير، ولكن عصير فاكهه ما نديروش بالحليب، لان الفاكهه ملي كتخلط بالحليب ما كتبقاش واحد المزيج اللي هو مهضوم بسرعه. دائما اما ندير يعني الماء مياه معدنيه باش مع اي فاكهه، او ندير عصير الليمون مع اي فاكهه، وما نزيدش السكر وما ناخذش كميه كثيره. يعني ناخذ واحد الكاس اللي هو متوسط هذا العصير الصباح. ولا ما خديتش عصير من الافضل يعني ناخذ فاكهه يكون احسن. اذا وباش غادي ندوزو عندنا دابا مثلا في شمال المغرب كيكون عندنا البصاره، تياخذوا البصاره كفطور مع شويه زيت البلديه مع شويه الكمون مع طريف ديال الخبز مع كاس اتاي، عرفتي روعه فطور روعه. حنايا هنايا كنقدروا نفطروا ب4 ديال الخبز، يعني ما كاينش ما احسن من انك تفطر بواحد 4 ديال الخبز كامل. كيدي كامل يعني فيه النخاله كثيره، ماشي النخاله تكون مسحوقه ولكن تكون بين دوك الشعيرات ديال النخاله في الخبز وكثيره. زيت الزيتون من اروع ما يمكننا نفطروا به، يعني من يعني بالروعه بما كان انه يعني حنا محظوظين. حنا واحد البلاد اللي عندنا الحمد لله واحد الحظ كبير بالتوفر ديال هاد النعم كاملين عندنا. تخيلي زيت الزيتون الا خديتي غير معلقه كبيره في النهار كله كتحميك من امراض، كتطلع الاش دي ال، كتحمي من ليليكوباكتير بيلوري اللي كدير القرحه ديال المعده، فيها مضادات سرطانيه ولا مضادات اكسده اللي هما مهمين وقويين بزاف. ولكن اين زيت
الزيت بالخصوص، يعني هادشي كينطبق على الزيت اللي هو ليكسترا فيغ اللي ما فيهش الملحه. يعني ديك التعصيره الناس اللي عندهم كيمشيو يجيبوا زيت فيديو، التعصيره الاولى الزيتون يكون جديد، نديروه في اماكن اللي هي اوباك ما كيدخلهاش الشمس، هكا هذا هو الاستعمال. اما داك الزيت اللي ما عرفتش ديال الانعام وش من تخليطه فيه وهذا، هذا كيبقى عليه علامه استفهام. وبالنسبه مثلا بعض السيدات اللي ربما كيديروا مثلا حريشات صغيورين، اما بالذره اما بالزبوله اما بالدقيق ديال القمح مثلا، يديروا فيه الاعشاب وهذا يعني ممتاز ايضا. يعني شوفي راه هذا الشيء راه ماشي جديد، هذا الشيء راه حنا غير كنعاودوا نحييو بعض الوصفات. يعني الخبز ولا بمرسيطه ولا الحرشه بمرسيطه راه كانت دار في لونطون، يعني شحال عاد رجعوا كيديروها. الخبز دوك الحريشات حتى هما غير ما نديرش بحال دابا كتلقاي السيده في المنزل كدير كلشي زوين، مثلا كدير حريشه شويه كتجيب ليا المارغرين وديرها بلاصه الزبده. احنا خسرنا القيمه الغذائيه ديال داك الشيء اللي عندنا. المارغرين ما نبقاش نستعملها في الطياب نهائيا. ماشي غير غنيه بالدهون، هذيك واحد الماده اللي هي صناعيه 100%. بحال شديتي الزيت الروميه درنا ليه واحد التغيير اللي هو كيميائي ولا صلب. والمشكل الله الشيء اذا كان الخيار ناخذ زيت الروميه نخدمها احسن ما نخدم المارغرين، لان كنتكلم على ان المارغرين كتهبط الكوليسترول الجيد وكتطلع الكوليسترول الغير جيد، وعندها مجموعه من المشاكل الصحيه الاخرى الجسم ما كيعرفش يتعامل معها، لانها الجسم كيعرف غير بروتينات، كيعرف المكونات اللي هي طبيعيه، الاجزاء اللي هي طبيعيه. ما غنمشيش مثلا نشرب مثلا جافيل ونقول انا راه الجسم غيتعامل معاه، ما كيعرفش لانه ماشي ماده غذائيه اصلا. واخا اسماء، بالنسبه ربما مثلا تكلمتي لنا على الفطور الصحي. نعم. وبالنسبه للاشخاص مثلا اللي كيفيقوا بكري وكيفطروا في الصباح بكري مثلا، وعاد مثلا كيجيو للخدمه ومع العشرة ولا مع 11 ولا حتى في الدار مثلا، احيانا حتى السيدات ربات البيوت كيكونوا يعني كيفيقوا بكري ولكن في وقيته 10 ل 11 كيبغيو انهم ياكلوا، ولكن في نفس الوقت هما متبعين واحد النظام الصحي. باش ممكن انهم مثلا نعم. عندنا السيده اللي كيكون الوزن ديالها عادي، يمكن تاخذ واحد الحفينه ديال الكاوكاو ما مالحش، وتاخذوا الحفينه ديال اللوز ولا الكركاع، كنقولوا حفينه ماشي غنشد التبصيل. واخا غادي نجيو الناس اللي الوزن ديالهم زايد وباغيين ينقصوا في الوزن، ولكن هاد الناس هادو اللي كيعرف راسو انه يكفيه انه غير يذوق من الحاجه، يعني كيحبس راسو، يعني كياكل غير بالشهوه، ماشي الا ضاق غادي ياكل بزاف. هاد الناس هادو حتى هما مزيان انهم ياخذوا حفينه ديال اللوز ولا الكركاع، لانها كتسد ليهم شويه الشهيه باش ملي كيجي الغدا ما كيكثروش. فوالا يقدروا عاوتاني ياخذوا ياغورت طبيعي، يقدروا ياخذ كاس ديال اللبن، الناس اللي عندهم اللبن موجود وما تدير لهم حتى شي مشكل، يقدروا ياخذوا فاكهه. بحال دابا الفاكهه انا كيعجبني ناخذوها كوم كولاسيون ماشي كاع مع الماكله، بحال دابا كيوي ولا مثلا طريف د المونغ ولا طريف لافوكا على حسب. نعم. ولا يدير سلطه فواكه تقطع هذيك الساعه زليفه صغيره وتاكلها، ما كاينش شي مشكل. هذا هو الان غادي مزيان. هذا بالنسبه للفطور. بالنسبه للغدا، بالنسبه للغدا دائما وابدا خصنا دوك المقبلات ضروريين. الا ما كانتش سلاطه خضراء بالانواع ديال، ملي كنقول سلاطه خضراء يعني ما طيباش، يعني فيها القدر اللي يكون فيها الخس، الفجل، مطيشه، خيزو محكوك، الخيار، القزبر، المعدنوس، الفلفله الحمراء والخضراء، الفيتامين سي والرقيقه. ملي كتقطع رقيقه ملي كنخلطوا هذا الشيء كامل، وماشي كنديروا دابا حنا كنديروا شلاضه، ولكن كنديروا غير طبيصلات صغار. خاص يكون عندنا شلاضه طبسيل كبير لكل واحد، لهذا خصنا نشريو كميه مهمه من الخضار اللي نديروها. ولا ما كانش هذا الشيء هذا كاين باش نوعوا في كل فصل عندنا باش نوعوا. كنلقاو الوقيته د البقوله، السبانخ، الرجله، السلق. فاحنا عندنا مجموعه من الاغذيه اللي هي نكون نستعملوها كمقبلات، ولكن ناكلوها بالمعلقه. تبارك الله حتى المغربيات يعني تيشرموا الرقوق، تيشرموا اللوبيا، يعني تبارك الله اي خضره. نعم كلشي كيتشرمل تبنات دابا ولا كيتشرمل. لاحظي ان يعني عندنا تنوع، يعني طول الاسبوع عندنا ما نديرو، معناش ديك لا مونوتوني ولا داك الملل اليومي. اذا ها هي المقبلات واحد الطاجين المغربي اللي هو روعه. الطاجين المغربي رائع. هذيك المريقه دابا انا كيبقى فيا الحال ملي كتجي شي وحده كتقول لي كناخذ غير خضيره ناشفه، لا ديري طاجين مغربي، ديري شويه ديال اللحم كميه، ما نكترش الزيت، ما نقليش بزاف،
وغيكون عندنا واحد الطاجين اللي هو حتى ملي كيطيب يعني الطاجين وعاد كنديروا مثلا الفوق منه شويه ديال الزيت البلدي يعني في الوقت اللي غادي نبغيو ناكلوه يعني حتى هو ماشي مشكل، ولكن ما نكثروش. واخا الزيت البلديه راه كاينه كميه اللي غادي نحترموها، ما نكثروش. واش غنزيدوا نسمعوا الزيت البلديه مزيان ونبداو نزيدوا راه حتى هي كتعطينا سعرات حراريه. خاصه اسمع انه في يعني الحمد لله في التنوع ديالنا في المغرب هو انه الطاجين المغربي يعني في الاقاليم كامله كل واحد وكيفاش كيطيبوا كلهم تقريبا صحيين. كاين اللي كينصب يعني باللحم الجمال، اللحم ديال المعاز يعني بالرناب ومع الخضره يعني كلهم هذا الشيء تنوع. يعني هو طاجين واحد كاين زيت البلديه باش كيطيبوا. هو طاجين واحد وعندهم يعني مئات الطرق ديال الطياب. يعني ماشي غناكل كل نهار طاجين، راه غناكلو بنفس الشكل. وايضا الطاجين ساهل ماهل، يعني ما كيكلفكش بزاف ديال الوقت، سهل في النصيب. وهذا هو اللي كيخلي ربات البيوت شويه داك الماكله اللي كتكون معقده في التحضير ديالها اللي كتعجز على الطياب. الطاجين المغربي ساهل وموجود. والخبز ما عمرنا نشبعوا من الخبز. عباد الله الخبز ما تنشبعوش منه. الخبز مزيان ناكلو منه 4 نص على حسب الوزن الطول ديال كل واحد، ولكن تشبعوا دائما من الخضر من المقبلات. بقى فيا الجوع حتى وان كان خبز ديال القمح ولا خبز ديال راه الا درنا خبز ديال القمح بالزرع مزيان الخبز ديال الزرع، ولكن هذا لا يعني انني ناكل فيه اللي بغينا. راه حتى هو خصنا ناكلو. تيجي تقول لي واه كناكلو ديال الزرع ما كتكونش فيه البابا بزاف يعني من تيبان انه راه باش ما فيش البابا راه غنحتاج طرفه نولي 2 و3 و4 فهمنا. فهذا هو يعني ها هو غدا مزيان. وعاد عندنا لاحظين نهار الجمعه كنديروا كسكسو. اغلبيه الاسر كدير كسكسو داك الاحمر. دابا ولاو التعاونيات كيديروا لنا داك الكسكس الكامل بالاعشاب. نعم كاين بالاعشاب كاين بهذا. وكنديروا 7 ديال الخضاري ولا 4 ولا حسب الفصول. فتخيلي ان عندنا نظام يعني حرام نخليو هذا النظام ونوليو كل نهار جارين وليداتنا وخارجين ولا كل نهار كناكلوا على برا. واخا اسماء من الغداء بالنسبه للكسكروت اللي يعني في الوقيته ديال تيجينا الجوع 5 ولا 4. نعم هو بالنسبه للكسكروت كنبغيو مثلا الاطفال ماشي مشكل. الناس اللي باغيين ينقصوا الوزن الا داروا غوتي يعطلوه ويديروه عشاء او لا يديروا يمشيو نيشان العشاء يكون فيه خضر. والكولاسيون يعني ما بين الوجبات مثلا حنت الواحد اللي كيكون مولف مثلا انه كيفطر كيتغدى كيتعشى في اي وقت كيجي الجوع كيمشي ياكل. الناس اللي بغاو ينقصوا من الوزن اكيد لانه في هذوك الاسابيع الاولى تجيهم صعيبه. يعني لو لقيتها مثلا تغدينا بهذه الطريقه الصحيحه والصحيه اللي قدمتي لنا ووصلت مثلا 4 ولا مثلا 5 وحنا ما غنديروش العشاء مثلا وجانا الجوع شنو ممكن ناكلوا يعني فين ممكن. نعم لاحظي ان هذيك الا كليت الاغذيه اللي هي كامله، خديت خبز كامل، كليت خضار، كليت يعني مقبلات في الغداء، كوني اكيده انه مني غادي توصل 4 غادي نبقى حاس براسي مازال فيا شبعان ما غاديش نحتاج. امتى تتوقع هذه القضيه هذه ديال الانسان مع 4 ل 5 كيجي داك الجوع؟ مني كيكون مغدي بالخبز بيض واخد ستيك ولا ديال اللحم ولا غير الحوت ولا فريت اكيد غادي يجيه الجوع، لانه واخد داكشي غافيني مكرر. وهاد الاغذيه المكرره كتزيد في الوزن، كتهلك الجهاز الهضمي وكتخلي ديك النوبات ديال الجوع يجيوك بسرعه. لهذا فرضا الانسان كان تبارك الله وكال ولا عنده دي تروبل ولا عنده اضطرابات في الغذاء يلا كيستانس مثلا يعني يلا كيستانس ولا هذا مع العشيه يقدر ياخذ واحد كاس ديال اللبن عاوتاني بحال الشكل ديال الكولاسيون ديال ولا ياغورت مسوس ولا فاكهه. هادشي اللي يقدر ياكلو. نجيو للعشاء. العشاء نحاولوا نشوفوا الحسوات انواع ديال الحسوات، ولكن الشوربه اللي يكون فيها الخضره مقطعه ماشي مطحونه. الشوربه دابا راه فيها الزبده والكريم فريش والفرماج. هادو دابا الشوربات باش كيبنوا يعني كنضيفوا لهم اما الكريم فريش اما الفرماج. نعم هادو ما محسوبينش على الشوربه، ما محسوبينش بزاف على الشوربات. هذا انسان انتيا بحال دابا كنت غادي ندير واحد برمه ديال لا سوب ياك العائله فيها 5 ولا 6 ديال الناس ودرت معلقه ديال لا كريم فريش درت معلقه ديال لا كريم فريش معليش فهمتي. اما الا كنت غناخذوا 2 ديال الناس في الدار ولا 3 وندير 2 معالق ولا معلقه ديال لا كريم فريش ولا زبده ولا هذا هنا لا. عندنا عاوتاني خصنا نرجعوا نحييو بعض الاغذيه بحال مثلا إلان رائع
كحسوه ولا كاستعمال في الخبز ولا هذا ممتاز جدا. علاش ما نرجعوش نستعملوه؟ ماشي غير نزيدوه في الحسوه، نستعملوه هو كحسوه، نديروا ليه لاصوص طوماط مع يعني مع بصيله، مع بحال غنبزروا عليه، بحال غنديروا حسوه عاديه ديال الشعير. نستعملوه كيكون رائع، علاش غني بالبروتينات، غني بالمعادن، يعني كيقوي العظام. علاش ما غاديش نستعملوه نعطيوه للاطفال هو بوحديته، يعني كحسوه سواء مطحون او لا صاين كيف ما هو، كيكون رائع للعشاء. يعني في العشاء شربات خفاف بالخضره. نعم. الغلط اللي كيديروه هو ملي كيديروا لي حسوه بالسميده، اسوء ما يمكن ناكل، بحال كناكل السكر. والبلبوله مزيانه، داك الخرطال مزيان، القمح مهرس بحال هربل مزيان. هادو شربات اللي خفاف. ويا سمحتي بالنسبه دابا كاين كذلك ناس اخرين اللي ربما مثلا كيفضلوا انهم مثلا ياخذوا نوع من لي بات، مثلا خصوصا دابا كاين مثلا بالقمح مثلا سباكيتي ولا نوع لي بات، الطريقه كيفاش ممكن دائما هذيك لاصوص اللي غادي نديرها غادي نحك فيها خيزو القرعه اللفت، نحكهم ونحطهم مع ديك الكتا مع مطيشه مع هذا، ونزيدهم بلا ما ندير داك الكومه ديال الفرماج. حتى لا بغينا غير باش بسيشيكمون حنا نرتاحوا ونقرر كناكل الفرماج، نحك غير واحد الشيشه حتى في الكميات يكونوا قلال بالنسبه للاكل هاد لي بات. نعم، ودائما لي بات يكونوا ديك لاصوص اكثر من لي بات، غير لاصوص ما نديروش فيها الخضره كثيره وما نديروش فيها الزيت بزاف. وكاين اللي كيبغي يدير طويجين خفيف في العشيه، ما كاين باس. الا كان الانسان تيخدم النهار كامل وكيبغي ياخذ الماكله ديال الدار في العشيه، يقدروا يديروا طويجين خفيف، ما كاين حتى شي باس. ماشي حنا ملي كنهضروا على الطاجين راه ماشي داك الطاجين اللي اللحم اللي الاساس ديالو اللحم، راه كنهضروا على الطاجين اللي فيه الاكثريه الخضر الموسميه. نعم. كنظن هذا نظام يعني غذائي صحيح وصحي وفي متناول جميع الاشخاص. غادي نعملوا فاصل ونرجعوا لاستقبال مكالماتكم الهاتفيه ونتعرفوا على كل تساؤلاتكم فيما كيتعلق بالتغذيه. ورجعنا لكم مستمعينا، مازال معنا اسماء الزلوي الاخصائيه الحميه والتغذيه، وغادي نمشيو لاستقبال مكالماتكم الهاتفيه. مرحبا، عندكم اي تساؤل فيما كيتعلق بالتغذيه؟ معنا لبنى من مكناس. الو لبنى. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. عافاك، بغيت نسول الدكتوره الله يجازيك بخير. تفضلي. انا ديجا كان عندي الوزن زايد، عندي 125 كيلو وتقل لي على رجليا وبدا ظهري تيحرقني. عندي 33 عام. فاش مشيت عند الطبيب وفي الطول ديالي متر 87، باش مشيت عند الطبيب على حساب الظهر قال لي راه عندك الوزن زائد وحاول ينصحني بطريقه ديال التغذيه وتبعتها. ودابا الحمد لله راه الوزن ديالي ولا 95 وانا مازال متبعه نفس الطريقه. الصباح كناكل كما قالت الدكتوره، راه من قبل كنسمع ليها كناكل خبيز كامل مع زبيته ديال طريف الخبز وحليبه كويز الحليب وشويه القهوه كحله بوحده مفرقين سيباري ماشي مخالطين. وفي الحداش كناكل تفاحه وفي الغداء كناكل الطبسيل ديال الخضره البروكولي ولي شوغوج والفجل، يعني كنحاول ناكل داكشي كري ماشي طايب وطريف ديال البروتين. وفي الليل كنحاول ما امكن انني ناخذ غير سلطه ديال لي فخوي الا جاني الجو، وكناخذ صوب صافي. هادشي اللي كناخذ ولما خلاص كنشرب الماء بزاف. مزيان. الخبز ما سمعتوش في الغداء والعشاء؟ لا، ما كناكلش الخبز في الغداء وفي العشاء لان عندي الوزن زائد ضروري خاصني نقص. يلاه حنا دابا في الاخطاء، في الاخطاء تفهمنا. شوفي راه خصك ضروري تنقصي مزيان، وعندك الالم في الظهر مزيان تنقصي الوزن، ولكن خصك تنقصي على اساس تبقاي دائما ناقصه الوزن. ماشي دابا انت نقصتي، دابا شرحي لي دابا منين انت محيده الخبز وها انت نقصتي تبارك الله شي 10 كيلو كان فيك ولا شحال؟ نقصتي 10 كيلو. فيا 125 ودابا فيا 65. دابا الحين نزيد وخصك تزيدي تنقصي. دابا وريني شنو غنقصوا لك. انت نقصتي كلشي من الاول، شنو نزيدو نقصوا؟ فهمتي؟ ولكن انا لقيت راحتي يا دكتور على هكا. انت غادي تلقاي راحتك دابا. هذا دوام يعني دابا هذا دوام. واش انت غادي تبقاي حياتك كامله؟ راه هادشي اللي بغيت نفهم لكم انه راه الحميه راه دائما راه ماشي غتنقصي الوزن غترجعي تاكلي اللي بغيتي قبل. راه دابا غادي سمحي لي يا دكتوره، غادي في دابا طالعه في 4 شهور يعني هكايا والحمد لله لقيت راحتي. ها انت لقيتي راحتك. واش واحد الوقيته غتمل؟ الحمد لله. واحد الوقيته غتمل. دابا يلاه بديتي هذه 4 شهور، راه باقي الحياه
كامله قدامك. واش دابا انت حياتك كامله غادي تبقاي تاخدي ديك تاكليش الخبز لا في الغداء لا في العشاء، ما تاكلي لا القطنيات لا حتى شي حاجه؟ دابا هي شرحي لي. لا فوقاش تنصحيني ناكل الخبز؟ دابا كناخذ البروتين دابا شفتي كيما الحوت ولا هذا وشلاضه. دابا بروتين وشلاضه شي دابا الا رجعتي نخاف دابا ترجعي تاخدي الخبز في هذه المرحله هذه الوزن يحبس وما تبقايش تنقصي في الوزن او لا تزيدي في الوزن. شي المشكل كيفاش شنو تيوقع الان؟ انت كتمارسي شي رياضه؟ علاش عيطت لك دكتوره؟ لانه هو قال لي ما تمارسيش الرياضه في الاول. نعم عنده الحق، ما كتمارسيش. بغيت ندخل لاصال وبغيت نعرف شنو ناكل دابا انت شوفي ما تبقاوش شي كتدخلكم هذيك الحماسه في الاول وكيبقاو ينقصوا ورانا كندير الريجيم وانا هذه شي شويه كدوز 6 شهور هذه الوزن بطبيعه الحال ما غيبقاش ينقص في ديك الوتيره الاولى اللي غتولي ينقص نص كيلو رابعه واحد الوقت غادي يحبس. فهمتي؟ كيوليو يقولوا هاد لا فائده من هذا الريجيم اللي كناخذ، كيرجعوا اللي كان. سمعي لاله الان اللي يمكن لي انني ننصحك به هو انك تدخلي، ماشي تدخلي لاصال، تدخلي ديري بايكينغ ياكي ولا ديري لا بيسين ولا لا مارش. فهمنا؟ لا هادو هادشي اللي يمكن لك ديريه وغير بشويه عليك، يعني باش ما تضريش الظهر ديالك، ما تجهدش على راسك، ما تجهديش على راسك. وحاولي تدخلي واحد 50 غرام ديال الخبز في الغداء بعدا، مره 50 مره خبز، مره طبيسير صغير ديال القطنيات، مره نفطر ب سميتها البيساره فوالا، مره نفطر بالبيساره. فنحاول ندخل النشويات، ما يمكنش نعيش انا بالبروتينات وبالخضره بوحديتها. هذا توازن. كناخذ نشويات، سمحي لي كناخذ نشويات، كناخذ فول قناوه، لا كناخذ نشويات، كناخذ فول قناوه، البصاره كناخذها. فول قناوه هو الكاوكاو. لا فول قناوه هو داير ماشي داير بحال الكاوكاو، هو تيطيب بحال داكوغ اوكي. فول قناوه ديال اللوبيا الحمراء، هو اللوبيا حمراء. داكوغ مهم مزيان، كتاكليه، ولكن حصه يوميه في كل وجبه من النشويات. حاولي تدخليها ما نكثرش، ولكن ضروري تكون حاضره، كميات قليله ولكن تكون حاضره. نعم. وحاولي تنوعي لانك خصك تبقاي مستمره على هذا الشيء دائما باش ما تمليش. ودابا راه حتى في قاعات الرياضه يعني لي كوتش تبارك الله راهم متمكنين، يعني مجرد كيعرفوا هو ماشي كلشي ولكن كاين يعني في الغالبيه ديالهم يعني اشخاص اللي هما عارفين. واحد ملي تجي مثلا في استشاره طبيه انه ما خصوش يتمشى ولا ما خصوش يدير حركات، راه كياخذها بعين الاعتبار. هي منين نقصت دابا هذا الوزن هذا عندها المشي، عندها لا ناتاسيون، وعندها البايكينغ. هاد يعني دير بيكالا في لاصال ايتو، ما حتى شي مشكل. معنا مكالمه اخرى، معنا ام زكيه من الرشيديه. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. ام زكيه، انا عندي واحد الاسئله عافاك على بنتي، الله يعطيك شويه ديال الموضوع. هي عندها فقر الدم، عندها داك الموليكولوبي هابط شويه، وعييت زعما ما نتبع لها مع الجينيكو. عندها العاده الشهريه شويه قويه هي، وتبعت لها عند الجينيكو، وتبعت لها هي الوزن ديالها عندها 63 وعندها متر و62 في الطول. زعما ديك صحتها وداك الشيء نورمال، ولكن ديك السوريه كتبقى تطلع ليها شويه، فيها شويه ديال الخوف وداك الشوش والارتباك ديال الخوف. ما عرفت منين جا داك الشيء. شحال في عمرها؟ 17 عام. واخا بالنسبه لهاد الحالات هادو بطبيعه الحال خاص التغذيه ديالها تكون متوازنه ومزيانه، وكل نهار بيضاء، كل نهار طريف ديال اللحم الاحمر، فقر الدم، اللحم احمر، الخضره تكون عندها ايضا، ويوميا اللحم احمر، واخا غير شويه تعرفي، واخا غير واحد 50 غرام كندير لها اللحم الاحمر، كندير جميع انواع الحوت. دابا هادشي كديريه. دابا المشكل اللي عندها هي ديك العاده الشهريه اللي كتجيب الفيضه، راه كدير فقر الدم، يعني هي كتخرج بزاف ديال الدم. شنو كيوقع هنايا؟ بعض الاطباء هذا الشيء من التخصص ديال الطبيب ديال النساء، هو اللي كيحدد وتيقرر في هذه المساله. بعض الاطباء كيعطيو لي كومبليمون، كيعطيو الحديد اثناء الدوره، مكملات. نعم كيعطيو الحديد، يعني كاريمون الحديد اثناء الفتره ديال الدوره، يعني في قبل جهه تولي تاخذ هاد الكينات. هنا كيبقى على الطبيب انه يعني، ولكن مزيان الا نصحتيها بهذه النصيحه، ممكن انه ملي ترجع عند الطبيب تحاول تسولو، تقول ليه راه ممكن انه في الحاله الصحيه ديالها تبدا في الوقيته ديال الدوره تاخذ هذا فقر الدم. نعم. واخا. اخر مكالمه معنا ام وصال من المحمديه. الو ام وصال.
وي عليكم السلام. كنشكركم لاباس عليك؟ الحمد لله. الله يبارك فيك. مرحبا. شكرا اختي صافيه اسماء. مرحبا لاله. الله يخليك. عندي واحد السؤال. ولد دابا شهرين بقات عندي الكريشه شويه خارجه ماشي بزاف ولكن شويه كانت بحال خضراء ماشي قاصحه. وعرفتي دابا يلاه شهرين باش ولدتي حاولي ترضعي تبارك الله. حاولي ترضعي الا قديتي ترضعي يعني حاولي ما ولا كنتي كترضعي ولا هذا حاولي ما تاكليش بزاف لان دابا كتكوني ما كتقدريش تحركي تاكلي ولكن ما تكثريش. هذا النظام الغذائي اللي درناه تاخذيه بواحد الكميات اللي هي قليله ومحسوبه باش ما تزيديش مع الرضاعه الطبيعيه باش ما تبقيش غدا وكتزيدي في الوزن فهمتي والكرش كتبان. كرضع رضاعه طبيعيه تبارك الله عليك. كنزيد البيبغون ماشي مشكل. غير هو الا بغيتي كترضعي رضاعه طبيعيه وكتزيدي البيبغون واحد الوقت ما كيبقاش يبغي الرضاعه الطبيعيه وهو والحليب ما كيبقاش يكون كثير. هادشي واحد السؤال خصوص ديالي. ديتو البيدياتر دابا ملي دار شهرين درتي الفاكسان ديال شهرين لقيت عنده الوزن 5 كيلو 700 غرام. واش مزيان؟ شحال تزاد شحال من كيلو؟ كيتزاد كل شهر كيلو. مزيان ممتاز. ومني تزاد الوزن الولاده شحال كان؟ كان 3200 غرام. مزيان يعني تبارك الله. راه بالعكس راه تبارك الله راه مزيان. غير انت بالنسبه للكرش حاولي دائما تجلسي في واحد لا بوزيسيون د الرضاعه اللي هي مقاده ما ترخيش العضلات ديال البطن. حاولي تاكلي مزيان وما تاكليش الحاجه اللي ما عندنا بها نفع اكثر. انا ما غتنفعوش حتى في الحليب ديالو في البزوله ما غاديش غير حويجات. خاصها هي دو بويزي دون سا ريزيرف يعني هذاك الدهون اللي راك مثلا خصو يمشي في الولاده في الرضاعه والخضار والفواكه والماء. شربي الماء مزيان. انا كنشرب الماء بزاف. شربي الماء مزيان ملي تكوني كترضعي حطي حداك الماء وشربيه مزيان وان شاء الله مع الوقت غادي تمشي ان شاء الله. على سلامتك ام وصال. للاسف الوقت واخا تفضلي. الله يخليك. لكن ممكن عطينا واحد الموني متكامل زعما يزيد من 6 شهور كيفاش نبدا نوكل فيه المره الجايه ان شاء الله. كاين في البرمجه ان شاء الله. غير تابعونا يوميا واكيد ان شاء الله اسماء زراول غادي تجاوب على كل تساؤلاتكم. تحياتنا لك ام وصال. غادي نختم معك بواحد الاس ام اس ديال المستمعه كتقول لك الله يخليك بغيت نسول. انا كنفطر كل صباح انا وليداتي بالبيض وزيت العود مع كاس ديال الحليب. نعم غير ما يكونش مقلي البيض ما يكونش غير مقلي وماشي مشكل. الوزن ديالها هي الوليدات راه معليش يفطروا كل صباح بالبيض ولكن هي لكن الوزن ديالها زايد دير مثلا بيضه نهاريه مره في كل يومين ولكن الاطفال ما يكونش مقلي. نعم. شكرا لك بزاف اسماء زراول اخصائيه الحميه والتغذيه على كل هذه النصائح اللي قدمتي لنا اليوم.